السلام عليكم. دونك غادي نكملوا لا ديرنيير بارتي اللي هي لا كاتريام بارتي بالنسبه للسون ديال لا طونسيون الكتريك. دونك في ديرنيير بارتي اللي كنا شفناها لا بارتي نيميرو 3 تكلمنا على l'oscilloscope وقلنا سي un appareil qui permet de visualiser et mesurer la tension électrique au bord d'un dipôle. Donc par exemple عندي un dipôle voilà, donc voilà un dipôle. Donc انا عندي le pôle A وهنا عندي le pôle B و je veux visualiser هاد la tension اللي هي شنو قلنا نوصلها UAB. Donc à l'aide d'un oscilloscope. Donc كيفاش on monte هاد l'oscilloscope في واحد السيركوي. Donc tout simplement تناخدو في هاد لا بورن هادي في هاد لا بورن نيجاتيف تنجي تنحطو هنايا ce qu'on appelle la masse. Donc هادي سي لا ماس واللي قلت لكم هنايا هو داك جي ان دي هو الجراوند. وهنا تنجيو هنا تنديرو واحد الفلاش. هاد الفلاش هادي تكتبوا لها مثلا اي ان لان تكلمنا على لوسيلوسكوب. دونك لوسيلوسكوب قلنا عنده جوج ديال لي زونطري داكور. دونك عنده واحد لونطري هنايا اللي هادي مثلا هنا دونك هادي سي لونطري اي ان وهادي سي لونطري اي 2 يعني عندي دو شانل. ها هذا هو الجراوند متفقين. شوفوا القضيه. دونك هنا كيفاش كان دونك فهنايا كنبين لك كيفاش كنمونطيو هاد لوسيلوسكوب باش نفيزياليزيو واحد لا طونسيون او بورن دان ديبول متفقين. دونك بالنسبه لي طونسيون دونك لي طونسيون عندنا دو تيب دو طونسيون. دونك بالنسبه لي طونسيون دونك لا طونسيون بالنسبه لنا حنا لا طونسيون دونك لا طونسيون عندي جوج الانواع. عندي طونسيون كونتينيو وعندنا طونسيون اللي هي فاريابل او بيان التيرناتيف. صافي. دونك غادي نشوفوا لا طونسيون كونتينيو من بعد اون فا باسي على لا طونسيون التيرناتيف. دونك بالنسبه لا طونسيون كونتينيو سي اون طونسيون qui garde une valeur constante durant le temps. باغ اكزومبل الا خديت مثلا بيل مثلا حجره ديال التليكوموند الا خدينا ديك البيل تلقاو فيها مكتوبه مثلا دونك اون برون هاد ليكزومبل هذا باغ اكزومبل هي دونك كون فو فويي واحد البيل هنايا دونك قرا معايا لا طونسيون اللي كاين هنا دونك 1.5 فولت. تري بيان. دونك الا خدينا هاد البيل هادي وشفنا هنايا في هاد ليكرون غنلقاو بان لا طونسيون اللي كدار هنا كارد واحد لا فالور اللي هي كيديرها كونستانت دورون لو طون. متفقين. دونك الا بغيت دابا نعرف شحال لا فالور ديال هاد لا طونسيون هادي دونك كيف ما سبقنا شفنا. دونك الا بغيت لا طونسيون او اشنو غتكون كتساوي لنا هاد لا طونسيون او غتكون كتساوي لنا واحد اي في لا سونسيبيليتي فيرتيكال اللي هي اس اي ولا اس في مثلا باش تكتبها لا سونسيبيليتي فيرتيكال. دونك لا سونسيبيليتي فيرتيكال غادي نمشي نشوفها غادي نقلب عليها دونك هنايا دونك غنجي باش نقلب على لا سونسيبيليتي فيرتيكال. دونك غنشوف هنا شحال عندي بالنسبه ليا. دونك حنا دابا خدامين في لا شانيل نيميرو 2. دونك بالنسبه لنا لا سونسيبيليتي فيرتيكال عندنا هي 500 ملي فولت بار ديفيزيون. دونك غادي نجي هنا دونك شحال عندي هنا من ديفيزيون. دونك الا شفنا هنا دونك عندي شحال 3 ديفيزيون. دونك غندير دونك تو سامبلومون غادي نجي غادي ناخذ هنا دونك 3 ديفيزيون وغادي نملتيبليوها فاش 500 ملي فولت par division. Donc division ma division ça va être simplifié et donc la tension U là غادي في la fin هي 1500 ملي فولت اللي هي شحال هي 1.5 فولت وهي اللي عندنا. دونك الا شفنا هاد لا فالور اللي كتانديكي هذه دونك هاد لا فالور اللي كنلقاو هنايا دونك هي لا فالور اللي هي 1.5 فولت هي اللي عطاتنا هاد البيل هادي داكور. دونك دابا هنا شفنا بروميير تيب ديال الطونسيون هي لا طونسيون كونتينيو. دونك هاد لا طونسيون كونتينيو دونك كما كتلاحظوا الكارد واحد لا فالور اللي هي كونستانت دورون لو طون. دونك هاد لا فالور دونك الا بغيت نحسبها نعرف شحال دونك يمكن لي نعبرها على دان فولت مات او بيان يمكن لي نستعمل لوسيلوسكوب داكور. دونك غندوزو دابا الدوزيام تيب دو طونسيون اللي هي طونسيون التيرناتيف. بالنسبه لهاد الطونسيون التيرناتيف اون ديستانغ 3 تيب دو سينيال. دونك عندنا ان سينيال اللي هو سينيزويدال ان سينيال اللي هو كاري على شكل مربعات ان سينيال تريونغول. دونك نبداو بهاد السينيال اللي هو سينيزويدال اللي هو علاش نقولوا سينيزويدال لان سي اون فونكسيون اللي هي تريغونوميتريك دونك كتكون كوسينوس. دونك كاع هاد لي سينيو 3 بيهم سون كاركتيريزي بار une période et un amplitude اللي هي la tension maximale d'accord. donc الا خدينا par exemple من هنا دونك الا جينا لا فالور ماكس فير لا فالور ماكسيموم دونك هنا كنتكلموا على سكون ابل لا بيريود تي اللي غتكون سي اون دوري وغتكون باش غتكون بالسكوند. وكاين عندنا هنايا سكون ابل واحد لامبليتود اللي هو يو ام يو ماكس. دونك لامبليتود ماكسيمال دونك سي لا طونسيون ماكسيمال. لامبليتود ديزين كوا سي لا طونسيون ماكسيمال. دونك ممكن نحدو حتى من هنا ولكن هذه لا بارتي نيجاتيف وحنا كناخذو اون فالور ابسولو داكور. دونك ميم شوز عاوتاني بالنسبه لهاد لو سينيال كاري دونك يمكن لي عاوتاني ريبريزونتي هنايا لا طونسيون تي لا بيريود ويمكن لي نعرف لامبليتود او بيان لا طونسيون ماكسيمال اللي هي يو ماكس. ميم شوز بالنسبه لهاد لو سينيال اللي هو تريونغولير ممكن نريبريزونتيو شكون هادي سي لا طونسيون وهنا هذا شنو سي لامبليتود داكور.
دونك كيفاش غنحدد هاد مثلا هاد لا بيريود تي ونحدد هاد لامبليتود. ناخذ هاد ليكزومبل هذا. دونك شوفوا معايا ليكزومبل هذا فوالا. دونك هنا عندي ان سينيال. دونك هنا تيبان لينا ان سينيال اللي هو كيف داير هذا. دونك سي ان سينيال سينيزويدال. داكوغ. دونك باش نحصل بعدا على هاد السينيال سينيزويدال خاصني ان جي بي اف ان جينيراتور باز فريكونس. دونك هذا كنتكلموا عليه هنايا. هذا سي ان جي بي اف. هذا الجينيراتور كيخليني نعطي اون طونسيون كيف دايره اون طونسيون اللي هي التيرناتيف يعني فاريابل وتيمكنني انني نختار لا فورم ديال هذا السينيال واش يكون سينيزويدال ولا تريونغولار ولا كاري. دونك فوايي دابا حنا شاعلين هاد لابارتي ديال ان سينيال سينيزويدال وتيمكنني نتحكم في لا فريكونس اللي بغيت نخرج هنا وتا هو عنده. دونك خاصني الجي ان دي تكون مليه بالجي ان دي وخاصني السورتي ديالو تكون مليه بلونطري ديال هاد لوسيلوسكوب. داكوغ. إذا دابا في هذا لو كا هذا بغينا باغ اكزومبل اون فو ديتيرميني لا بيريود. دونك كيفاش غادي نديتيرميني لا بيريود. دونك تبان معايا. دونك لا بيريود قلنا هي هاد لا فالور اللي عندي هنايا. دونك إلا بغينا لا بيريود نمثلوها دونك هذه هي لا بيريود تقريبا. دونك اونتر فالور ماكس اي فالور ماكسيمال سي بون. دونك إلا بغيت لا بيريود تي دونك تناخذ لو نومبر دو ديفيزيون اوريزونتال اللي هو اكس وغادي نضربوه في لا سونسيبيليتي اوريزونتال نسميها اس اش. دونك بالنسبه لنا لا سونسيبيليتي اوريزونتال كما تشوفوا هنايا. دونك هي هنا. دونك عندنا شنو هي دي. دونك هنا تتقراو 100 ملي سكوند بار ديفيزيون يعني كل ديفيزيون كل تدريجه تتمثل لنا 100 ملي سكوند. دونك غادي نجي دابا هنا ابليكاسيون نيميريك. دونك غادي ناخذ لو نومبر دو ديفيزيون اللي عندي هنا اكس اللي هو الا شفتوا معايا هنايا. دونك غادي نحسبوا. دونك عندي 1 عندي 2 عندي 3 عندي presque 3 demi. دونك جو reprends. ممكن نلقاو باغ اكزومبل 1 2 3 et 4 3,25. D'accord. Donc غادي نجي ناخذ لا فالور ديالي. دونك باغ اكزومبل غنجي غنكتب هنا 3,25. دونك ما بين ما كملناش 3. دونك غادي نضربوها فاش في لا سونسيبيليتي اوريجينال اللي قلنا حنا هي 100 ملي سكوند. غتعطينا شحال هنايا. دونك غتعطينا 325 ملي سكوند. داكوغ. بغيت نحولها لسكوند راه هي 0,32 سكوند. دونك هادي سي لا بيريود. Donc, من هاد la période, on peut calculer la fréquence. شنو هي la fréquence? Donc la fréquence, tout simplement, c'est l'inverse de la période. Hein? On dit la fréquence c'est quoi? C'est le nombre de motifs pendant une seconde. D'accord? Donc un motif élémentaire. شحال العدد ديال les motifs élémentaires في واحد الثانية. Donc motif élémentaire هو هذا la période اللي عندنا. Donc هذا on appelle motif élémentaire. D'accord? Et donc في هاد لو هذا غادي نكالكولي نكمل. donc 1 sur 0,32 اللي بس غتخرج لنا واحد لا فالور اللي هنا غتكون باش en hertz. D'accord? Voilà. La fréquence toujours et s'exprime en hertz. اللي هو شنو هو الهرتز اللي هو السكوند موان 1. D'accord. Donc دابا انا j'ai déterminé la période. شنو اللي بقات لنا la l'amplitude ou bien la tension maximale. Donc باش نحددوا هاد l'amplitude. Donc شنو غادي نديرو؟ دونك عقلوا لي على هاد لا بيريود اللي لقينا. دونك اللي هي شحال 0,32. دونك نحيدو هادشي. Donc d'abord pour déterminer Umax, donc je vais en dire donc Umax, c'est UM, je peux dire Umax. Donc c'est le nombre de divisions verticales multiplié par la sensibilité verticale. Donc moi j'ai dit la sensibilité, c'est la sensibilité horizontale. Là j'ai mis time par division. Ou bien qu'est-ce que autrement la vitesse de balayage. العربية سرعة الكسر. D'accord. Donc غنجيو دابا لهنايا بالنسبة لنا حنا خدامين في شانيل A. دونك في الشانيل ا الى شفتوا معايا هنايا شحال تلقاو. دونك باش عرفت راسي خدام في الشانيل ا. دونك لاحظ معايا لونطري اللي عندي هنايا. دونك هاد لونطري اللي عندي هنا فين هي؟ دونك البول بوزيتيف لا بول بوزيتيف ديالها عندنا مع الشانيل ا. دونك غنجي هنا الشانيل ا غادي نلقى 1 فولت بار ديفيزيون. بمعنى كل ديفيزيون فيرتيكال كتمثل لنا 1 فولت. دونك حنا بغينا شنو بغينا نحددوا هاد لا فالور ديال يو ماكس اللي هي شحال في الحاله 3 ديفيزيون. دونك غنجي غناخذ 3 ديفيزيون غادي نضربوها في لا سونسيبيليتي فيرتيكال هي 1 فولت بار ديفيزيون شحال تجينا 3 فولت. D'accord. يعني l'amplitude maximale هو شحال 3 فولت. فهمت القضيه؟ دونك يعني في لي زيكزارسيس vous aurez un exemple similaire. دونك يكون عندك واحد السينيال وغندوموندي لك مثلا تكالكولي لا طونسيون ماكسيمال اللي هي l'amplitude, تكالكولي لا بيريود, اون ديدوير لا فريكونس. دونك هادو هما لي كيسيون. داكوغ. دونك من هاد لا طونسيون ماكسيمال واش هي لا فالور اللي كيعطيها لنا وتبقى لا كيسيون. هنا لقيت يو ماكس. دونك يو ماكس واش هي لا فالور اللي كيعطيها لنا 1 فولت متر. مثلا نجي دابا في الميم ديبول مثلا هنا وركبنا 1 فولت متر. شحال لا فالور ديال لا طونسيون اللي غيعطينا؟ واش غيعطينا هاد يو ماكس؟ لا. دونك الفولت متر تعطينا واحد لا فالور اللي كنسميوها لا طونسيون افيكاس. دونك شنو هي لا طونسيون افيكاس؟ دونك لا طونسيون افيكاس كنرمزوا لها ب
اف اف اشنو كتساوي هاد لا طونسيون افيكاس. دونك هذه هي لا طونسيون اللي كيعطينا شكون هي. دونك هذه لا طونسيون اللي كيعطيها ليا فولت متر. دونك شنو كتساوي هاد لا طونسيون افيكاس؟ كتساوي لا فالور ماكسيمال يو ماكس ديفيزي على راسين دو 2. يعني لا فالور ماكسيمال اللي هو هذا شكون هو هذا سي لومبليتود. لومبليتود متفقين؟ دونك لومبليتود وتنديفي لومبليتود باش غيكون بالفولت بيان سور هو اللي لقينا قبيله مثلا شحال لقينا 3 غادي نديفيزيو على راسين دو 2 غتخرج لنا لا طونسيون افيكاس اللي كيعطي لنا الفولت متر اللي هي غتخرج لنا عاوتاني اوسي بالفولت واحد لا فالور. داكوغ دونك غتقول لي استاذ كيفاش لقينا هاد راسين دو 2؟ دونك هاد راسين دو 2 لا فالور اللي عطيتكم هنايا كيفاش لقيناها؟ دونك اكسبيريمونطالمون اون ا ميزوري على دان فولت متر لا طونسيون اللي تعطينا الفولت متر ou à l'aide d'un oscilloscope لقينا l'amplitude. Et ce qu'on a fait, on a divisé donc Umax, donc je dis Umax divisé à la U efficace. On va prendre racine de 2. Donc on a refait l'expérience pendant 3 fois, 4 fois. Toujours on trouve racine de 2. Donc maintenant règle. Donc on dit c'est une relation empirique, c'est-à-dire basée sur l'expérience.